الجزائريين ضروري ما كيجي شي واحد كيدل او كيثبت الهضرة اللي كنقول في حقكم، والهضره اللي كيقولها العالم كامل في حقكم. كتدخلوا عندي وتبداو تسبوا ما عرفت شنو دايرين. ملي كنقول لكم شي فيديو راه جد باباكم فيكم غير الهضرة والفم الفم. انا صافي راه كنقولها لكم. اكبر دليل هو تخينا اللي حطيت لكم دابا، كيف ما كتشوفوا les messages داخل عندي وكيتحلف وانا كاين في المغرب، والله نعرفك فين كتسكني تنجي نفعل لك ونترك لك. ايوا انا عطيته العنوان بالضبط فين كنسكن وقلت له فين كنكون، وقلت له تعالى عندي وريني علاش قاد باش نوريك لالياتك المغربيات علاش قادات. ولا كيرطب معايا في الجو، ولا انه غير سمحي لي سمحي لي كيف ما كتقراو انه غيعرض عليا. يا شي فيكم حل الفم، حل الفم كتعطيوه قتله. الشميشه الشميشه كيف ما فيكم دائما حل الفم في المواقع، في الواقع ما فيدكم والو. حل الفم حنا عندنا وعندنا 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 عندنا، ملي كنجيو للواقع جد بكم واصله بكم حتى للعظم. قلت لكم هذا دليل، تخيل هذا دليل على جد باباكم فيكم غير الهضرة. داخل كيهدد مني جيت وقلت له ها انا فين كنسكن، ها انا في كازا البلاصة فلان فلانيه في كازا، ولا كيعتذر. علاش كطيحوا بروسكم؟ هذا واحد منكم، ومن حسن حظه انني قريت ال message ديالو. اما ال message ديال الجزائريين عندي بالعرارم كل الكلاب كيتنابحوا في اللي خاص، كل الكلاب كيتنابحوا. على فكرة راه زين الدين زيدان ياك اشهر لاعب عندكم، ملي كيبغي يستمتع بوقته وكيبغي يدوز العطلة ديالو كيبغي شي مشروع كيجي هنا للمغرب، كيفضل الوجهة ديالو تكون المغرب وكل شيء عباد الله المغرب، المغرب ثم المغرب ثم المغرب. وزين الدين زيدان نتوما اللي كتفتخروا باللعابه ديالكم، كتقولوا حنا عندنا محرز وعندنا البلايلي وعندنا الخرا بحال شي سامعين. وزين الدين زيدان قال الحق واعترف باللي احسن اللعابه اللي كاينين حاليا وكيستاهلوا العالمية هما اللعابه ديال المنتخب المغربي. ورجعوا التصريح ديالو الا كذبتوني. زين الدين زيدان يعترف بالمغاربه وباللاعيبه المغاربة كاحسن لاعيبه اللي غيقودوا المنتخب المغربي للعالمية وغيمثلوا الشباب العرب احسن تمثيل. واحد منكم كيعترف منكم انكم حثالة العرب، حثالة العرب. ما عندكم نفس. ومرة الجاية اللي بغى شي واحد ينبح عليا في الخاص يكون قد الكلمة، رغم انني ما كنقراهمش بزاف الصراحة. راه هاد الزرادة ديال هاد المكلخ اللي بغى يثبت نتوما شكون الجزائريين، من زهرو قريت له ال message ديالو بغى يدير فيها واعر، تحديته ما قلتش على التحدي. وهذا دليل على انكم الجزائريين كاملين فاشلون، سلاحكم النباح كالكلاب.